الفاتحين، أيتها الأخوات الفضليات، بناتي الطالبات العزيزات، الأستاذات الكريمات، أحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم جميعا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أشكركم شكرا جزيلا يليق بمقامكم الكريم، وعلى رأسها سعادة مديرة المدرسة والقائمين على هذا الصرح العلمي، وجميع الأستاذات الكريمات اللواتي يبذلن جهودا جبارة للنهضة الفكرية والعلمية والثقافية ببناتهم الطالبات. كما أني أنتهز هذه الفرصة المباركة لكي أقدم شكري بنيابة عن عميدة كلية الشريعة بجامعة قطر فضيلة الأستاذة الدكتورة عائشة المناعي حفظها الله، وكذلك شكري الجزيل لرئيسة القسم دكتورة هيا مفتاح ثامر التي سمحت لنا بالحضور واللقاء بهذه الكوكبة المباركة من طلبة العلم. أسأل الله عز وجل أن يكون لقاءنا هذا لقاء مباركا ميمونا، ودون الإطالة ومراعاة للوقت نبدأ بتطرق إلى تفاصيل هذا الموضوع المهم، ألا وهو كيف وصل الإسلام إلى الأراضي الألبانية في أوروبا. وعندما نطلق مصطلح الأراضي الألبانية فدولة كوسوفا الحديثة تدخل في ضمن هذه الأراضي، وكما سنرى لاحقا هذا الموضوع مهم جدا، ولا بد للمثقف المسلم وللمثقفة المسلمة أن تكون على علم ووعي بالتطورات الفكرية والثقافية والدينية بالعالم بشكل عام. فلأجل ذلك قال العلماء في تعريف الثقافة الإسلامية: لا بد أن تعلم شيئا عن كل شيء حتى تكون مثقفا، ولا بد أن تعلم كل شيء عن شيء حتى تكون عالما ومرجعا علميا. فيدخل هذا الموضوع في مادة الاجتماعيات، وأنا أشكر الأستاذة الكريمة التي تفضلت ورحبت بحضورنا هنا. هذا الموضوع المهم يدخل في تنمية الآفاق الفكرية والثقافية التي أنتم أتيتم لأجلها هنا. فنقول وبالله التوفيق والهداية أن دولة كوسوفا هي إحدى الدول اليوغوسلافية السابقة كما تلاحظون. قبل أن تنحل أو قبل أن تذوب هذه الدولة اليوغوسلافية وتتشكل فيها دويلات عديدة كما تلاحظون: دولة سلوفينيا وكرواتيا والبوسنة والهرسك وصربيا الكبرى والجبل الأسود وكوسوفا. هنا أحب أن أشير إليكم المصطلح المكتوب كوسوفو، هذا النطق بهذه الطريقة هو النطق أوروبي أو صربي محض، بينما نطق الألبان المسلمين كوسوفا. فلأجل ذلك الآن نرى في وسائل الإعلام كثيرا ما يكتبون حتى استقلال دولة كوسوفا بكوسوفو، ولكن هناك كما أخبرتكم هذا يعني انحراف عن الأصل، وهناك أهداف استراتيجية لماذا يحرفون هذه الكلمة أو هذا المصطلح عن هذا النطق السليم حتى يعودوا ويقصدوا بهذا التغيير لهذا المصطلح أن أرض كوسوفا تعود إلى أرض الأجداد، وهو خلاف ما سنثبته أثناء المحاضرة بإذن الله، خلاف التاريخ وخلاف الوقائع، وهو كذب ومحض. نعم. فالدولة كوسوفا كما تلاحظون معلومات حقيقية وسريعا: هذا البلد المسلم أن المساحة لهذا البلد المساحة يقترب إلى 11,000 متر مربع من مساحة هذه الدولة. وهذه دولة أي نعم تتميز بتضاريس مهمة وجذابة جدا للسياح وللساكني هذه المنطقة، ففيها الفصول الأربعة، وكذلك أن الأرض الزراعية المستخدمة للزراعة هي 53%، بينما 39% هي أرض فيها غابات غير مستخدمة. والسكان وعدد السكان
الإحصائيات الأوروبية تشير إلى 2.2 مليون، بينما الإحصاء الدقيق نعم هو العدد السكاني مواطني كوسوفو يتجاوز 3 مليون. ودائما الجهات الغربية تحاول تقليل من نسبة وجود المسلمين في تلك البلاد التي يتواجد فيها المسلمون بالكثرة، فيقللون من نسبة وجود المسلمين حتى نعم يقوموا بالتأثيرات التبشيرية والتنصيرية وإلى ما هنالك من الأهداف الأخرى. ويتوزع السكان في هذا البلد 42% منهم يعيشون في المدن، بينما 58% يعيشون في القرى. وفي الخارج أكثر من 500,000 ألباني مسلم يقيمون في الخارج، ابتداء من الولايات المتحدة الأمريكية وأستراليا وأوروبا وفي الدول العربية وأهل المجرة. اللغات التي نتحدث فيها في دولة كوسوفو اللغة الألبانية هي لغة الأم، يتحدث فيها أكثر من 95% من مواطني هذا البلد. واللغة الصربية نجيد هذه اللغة وتعلمناها في المدارس، وكانت يعني مفروضة علينا من ضمن المقررات والمناهج أيام المراحل الابتدائية. وكذلك اللغة الإنجليزية تتحدث بالكثرة وبشكل على نطاق واسع، بالإضافة إلى اللغة الألمانية كذلك واللغات الأخرى. العملة نستخدمها هناك هي عملة يورو. والإسلام كما ذكرت لكم 79% من سكان كوسوفو مسلمون، والنصارى الصرب والكاثوليك يشكلون نعم 3%. الصرب الأرثوذكس أكثر 202%، بينما الألبان الكاثوليك الألبان غير المسلمين هم 1%. هذه المناظر هي إحدى المناظر من مدينتي التي أسكن فيها وأقيم فيها، اسمها مدينة بريزران. نعم. فكما تلاحظون في جزيرة البلقان هي هذه الجزيرة وهذه المنطقة نعم في جنوب شرق أوروبا كما تلاحظون، وتقع دولة كوسوفو في وسط هذه الجزيرة. والدول المجاورة لدولة كوسوفو هذه كانت يوغوسلافيا سابقة قبل أن تنحل وقبل أن تتشتت إلى دويلات، وهذه الدول المجاورة ابتداء من الشمال من أوستريا أو النمسا، ثم هنغاريا، ثم رومانيا، ثم بلغاريا، ثم التركي من الجهة الجنوبية والشرقية، ثم اليونان وغريس من الجهة الجنوبية، وعلى الجهة الغربية نعم حاليا ألبانيا والبحر الأدرياتيكي. وهذه الدول كما تلاحظون مرة أخرى دول البلقان. وإذا رأيتم في الكتب دول البلقان وجزيرة البلقان فالمقصود هذه الدول التي تكون في أوروبا الشرقية الجنوبية والجنوب شرقي أوروبا. الخلفية التاريخية لظاهرة انتشار الإسلام. الأراضي الألبانية كما رأينا هنا نظرا للاستراتيجية الجغرافية والموجودة هنا التي تربط الجهات تقريبا الجهات المهمة للإبحر والبحر الأدرياتيكي ثم البحر الإيجي من الجنوب، فكانت يعني هذه المنطقة مهمة جدا، وشكلت للتجار العرب المسلمين منذ العهد القديم اهتمام بهذه المنطقة. فالإسلام تشير الإحصائيات والحقائق التاريخية وصل إلى هذه الديار قبل مجيء العثمانيين، وهذا هو الراجح في هذه المسألة. وبمجيء العثمانيين في بدايات القرن الخامس عشر بدأ الإسلام يزدهر ويتقوى وينتشر بالكثافة والكثرة، بينما الوثائق تشير أن وصول الإسلام إلى هذه المناطق كان قبل مجيء العثمانيين، وهذا هو الراجح والصحيح في هذه المسألة. ونحن قمنا بدراسة هذه المسألة في جزء من دراستنا الدكتوراه في المقدمة، وأثبتنا ذلك بالوثائق التي لا تخضع لشك. كيف انتشر الإسلام في هذه البلاد؟ طبعا هناك مقولات عديدة جدا، ودائما يقصدون أن يصبغوا على الإسلام أيها الأخوات صبغة السيف والإرهاب. فهذه الفكرة أن الإسلام انتشر بالسيف فكرة تناسبهم حتى يكرهوا أو يكرهوا الناس عن الإسلام والمسلمين. فمن قائل أن الإسلام انتشر في هذه البلاد بالسيف أو بالقوة وعنوة وليس سلما.